اهلا بيك في تكون الحلقة شرح لهم ازاي تعمل مشكلة انخفاض الصوت رغم ان الصوت بتاع الجهاز بيبقى في اعلى مستوى. يعني الصوت بتاع الجهاز بيبقى اعلى مستوى، وايضا بتاع المشغل بتاعك بيبقى اعلى مستوى. تمام. ممكن المشكلة تكون من انخفاض الصوت بتاع، طبعا بيكون من السماعة اللي انت بتسمع بيها، او ممكن يكون من الجهاز. فاحنا هنحل المشكلة دي بجدارة كمان. تمام. ده طبعا الفيديو بتاعك بتكون اغلبيتكم باستخدام اللي هو الويندوز بلاير، اللي هو بتاع النسخة اللي تنزل معاه. تمام. بيبقى الصوت ده عالي على الاخر، وبتاع الجهاز عالي وبرضه صوته منخفض. فاحنا هنوريكم ازاي تحل المشكلة دي ببرنامج اسمه كيو. تمام. ده فيه عدة مزايا كتيرة جدا، يعني مش اللي هو على الصوت فقط، ممكن كمان تدمج منه، ممكن تضغط منه الفيديوهات، تعمل فيه حاجات كتير. فانا دي جربت تعمل اسهل فيديو هتسطبه بالطريقة العادية يكون معاك بالشكل ده. فكل اللي عليك لو انت ما جابلكش ايقونة البرنامج في الفيديو، تدوس على كليك يمين وخصائص تغيير وتحدد البرنامج. تمام. او ممكن ندوس على كليك يمين فتح باستخدام برنامج. تمام. وبعد ما يفتح هيكون معاك بالشكل ده. تمام. تمام. لاحظ ان الصوت اعلى حاجة 100%. تمام. لو انت جيت وقفت على الفيديو كده وبالبقرة قعدت ترفع الصوت زي ما انتم شايفين، البقرة قعدت ترفع ممكن يوصل درجة صوته لحد 1000. تمام. يعني يبقى صوته يكفي لو سمعت ايه تبقى عالي جدا. تمام. لو جيت على الصوت العالي هو بقى علامة زائد كده، معناه ان هو على الصوت اكتر. تمام. ولا عايز ترجع الصوت ترجع بالبقرة، لا عايز تعلي الصوت تقدم بالبقرة. ولسه الاختيار ده في أساس كتير هنا ممكن تستخدمها. ده كان فيديو بسيط جدا، متنساش تعمل سبسكرايب ولايك وشير لو عجبك الفيديو.